حي الله زنوبتي حبيبتي بنت علاوي، ملازم اول علي. ايش طلعت؟ الاولى على عناد المضغوطين، مو بس عمو يطلع اول، هي هم طلعت اولى. ايش راح اعطيك هديه؟ وكل شيء شهادة بيدك، قوم على حالك، قومي. عافية عافية الشهادة هيك، وهاي المحفظة. خل اطلع انا، خل ابين. باي. انت ايش طلعتي زهراء؟ اولى. قولي والله. والله. هاي 5 الك. وكم شيء؟ المدرسة عاية الصوفية، كم شيء هيك. وهاي 5 لاختك ما تعطينها اياها، لما تجيب شهادتها باكر تضميها يمك، انت اختها صغيرة. احلى رماش الزهراء وزنوبة. تعال وين زهراء؟ هاي زهراء باكر تجيب شهادتها ان شاء الله. ما رحت للمديرة قلت لها؟ قلت لها المديرة غير تقولي لها عمي اجدي يريد يعطيني فلوس، وين شهادتي؟ مو جاي يدورون عليك. ضاعت شهادة الزهراء، جاي يدورون عليها، الحكومة جاي تدور. احنا اهلية. اهلية يلا مو حكومية، مبروك. يلا اصعدن بدلن وتغدن، يلا عيني. احلى رماش الحفيداتي زهراء وزنوبية. ها؟ لازم نجيب صور مالتي والجنسية. الصور رايدين المدرسة والجنسية؟ يلا هسه قولي لبابا وماما يعطونك الصور مالاتك.